السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن مرض شائع، وفي كتير من الناس بيشتكوا منه. هو الذبابة الطائرة. الذبابة الطائرة دوت هو رغم ان هو مرض بسيط جدا، ولكن في ناس كتيرة بتحصل لها ذبابة طائرة وبتضايقها جدا. دايما شايفة حاجات بتتحرك قدامها وعامله لها، بالذات لو جت في المنطقة المركزية من النظر بتبقى قلقاها ومضايقاها. هنتكلم النهارده عن أسباب الذبابة الطائرة وهي بتيجي إزاي. لازم نعرف الأول الوضع التشريحي للعين. في داخل العين جسم زجاجي أو السائل الزجاجي داخل العين دوت بيبقى موجود دائما في صورة شبه صلبة، اللي هي بتبقى زي الجيلي كده، بتتحرك زي الجيلي، أو إنها بتبقى في الصورة شبه صلبة أو كلامية. فطبعا أي حاجة بتأثر على تكوين هذا الجسم الزجاجي بتؤدي ان هو بيتحول من الصوره الشبه صلبه الى الصوره المائيه، ويبتدي تظهر مشاكل الذبابه الطائره. طيب، ايه هي الامراض اللي دايما بتزود حدوث الذبابه الطائره؟ في عندنا امراض زي قصر النظر الشديد، دايما مشهور جدا مع قصر النظر الشديد بحدوث الذبابه الطائره، او بيبقى العيان شايف نقطه او اكثر من نقطه بتتحرك قدامه ومضايقاه. بتحصل مع السن الكبير، برضو السن الكبير بتؤدي الى تغيير في تكوين السائل الزجاجي وتحوله من الماده الشبه صلبه الى الماده السائله. برضو بتظهر معاهم امراض الذبابه الطائره اللي بتبقى منتشره، وبتحصل برضو مع الناس اللي عندهم سكر والناس اللي عندهم ضغط الدم عالي، والمرضى اللي بيمشوا على علاج السيوله، او الامراض اللي عندهم نسبه سيوله عاليه. برضو بتحصل معاهم موضوع الذبابه الطائره، بالذات لو كان عندهم كحه او امساك. ليه بقى بتظهر معاهم؟ طبعا العلاج اللي هو السيوله ده بيؤدي الى زياده في سيوله الدم، وطبعا المريض لو جاله كحه او امساك طبعا بيضطر يحزق. الضغط في الشرايين بتعلى، ففي شرايين صغيره جدا لو الضغط فيها عالي بتروح مفرقعه او مربشره، يحصل ان هي بتعمل نزيف بسيط جدا وبعدين يتوقف، فتبتدي يحصل الايه ظهور اعراض اللي هي الذبابه الطائره اللي احنا بنشوفها. قبل ما نتكلم عن العلاج لازم في حقيقه نعرفها الاول علشان تفهموا العلاج جاي ازاي. الحقيقه ديت اللي هي ايه؟ ان طبعا اي حاجه قدام الشبكيه، الشبكيه بتشوفها. اي حاجه بتمشي قدام الشبكيه، الشبكيه طبعا بتقدر بتبعت اشارات للمخ بوجودها، ويبتدي المخ يشوف الصوره. طيب، دلوقتي الشبكيه دي ماشيه قدامها اوعيه دمويه اللي هي بتغذي الشبكيه. ليه احنا ما بنشوفش الاوعيه الدمويه اللي ماشيه قدام الشبكيه؟ ليه بقى؟ لان الشبكيه بدات تاخد على وجود الاوعيه الدمويه دي موجوده قدامها على طول، فبدات انها ما بتبعتش اشارات للمخ بوجود الاوعيه الدمويه ديت، فبدا المخ ما يشوفش الاوعيه الدمويه الموجوده دي. يبقى اذا اي حاجه موجوده قدام الشبكيه والشبكيه بدات تاخد على وجودها، فبتبعتش اشارات للمخ والمخ ما بيشوفش الحاجه دي. وبرضو لو انت اي انسان طبيعي بدا يبص على السماء او اي حاجه، او مثلا اي خلفيه لبني وبدا يدقق قوي، هيبتدي يشوف كرات كده بتتحرك قدامه،
الكرات ديت هي كرات الدم البيضاء والحمراء اللي بتمشي في الاوعيه الدمويه. طب هو ما كانش بيشوفها الاول ليه؟ لان هو ما كانش بيركز معاها، لما بدا يركز معاها بدا يشوفها. وبرضو الانسان اللي هو مصاب مثلا بالذبابه الطايره دوت بتبقى عنده ذبابه طايره واحده بس في الاول، يبتدي كل شويه يقفل عينيه ويبص عليها ويشوفها طالعه فوق طالعه نازله تحت، فتركيزه الزياده ديت وقلقه يبتدي بدل ما كانت الذبابه الطايره دي واحده بس بيبقوا اثنين وثلاثه واربعه. طب دي معناها ايه؟ معناها ان اللي بدا ذبابات الطايره اللي موجوده قدامه ديت اللي هي الاثنين والثلاثه والاربعه دول كانوا موجودين فعلا، بس ما كانش كانت الشبكيه واخده على وجودهم، فكانت هملاهم وما كانتش بتبعت اشارات للمخ بوجودهم. لكن لما بدا هو يهتم ويقعد يبص وكده بدات الشبكيه ترجع لها ذاكره تاني وبدا تبعت اشارات بالمخ بوجود ذبابات طايره زياده، فبدل ما كان عنده ذبابه طايره واحده بس بدا يبقى عنده اثنين وثلاثه واربعه. طب ليه انا بقول لكم الكلام دوت؟ لان علاج الذبابه الطايره بيتوقف على الموضوع دوت. ان اي حاجه قدام الشبكيه وخدت على وجودها هتبتدي تتناساها وما تبعتش اشارات بوجودها، ولكن لو قعدت تركز والانسان قعد يركز في وجودها هتبتدي تظهر تاني وتبتدي تحصل المشكله. فاهم حاجه في علاج الذبابه الطايره هو ان المريض يتناسى وجود الذبابه الطايره، هو شايفها وهي موجوده فعلا بس ينساها خالص ويطلعها من دماغه ويبتدي يفكر في حاجه ثانيه. تدريجيا الشبكيه هتاخد على وجود الذبابه الطايره ديت وهتبتدي ما تبعتش اشارات للمخ بوجود الذبابه الطايره ديت، وفعلا هتبتدي الذبابه الطايره تختفي. لكن لو كل شويه يقفل عينيه ويبص عليها هي طالعه اهي، دي نازله اهي، دي ماشيه قدامها اهي، هيبتدي بدل ما تبقى ذبابه طايره واحده بس تبقى اثنين وثلاثه واربعه. الحاجه الثانيه طبعا الطبيب المعالج بيبتدي يديله ادويه ان هي بتساعد على ذوبان الجلطات، وادويه ثانيه بتساعد على زياده الدوره الدمويه الشبكيه الطرفيه في الشعيرات الدمويه الصغيره عشان تبتدي الجسم يشيل اي خلايا طايره في السائل الزجاجي وتختفي الذبابه الطايره. وكمان بيديله فيتامينات مثبته للشبكيه. واهم من العلاج ده طبعا مش العلاج بس، لا ده اهم من العلاج ان لازم المريض يتناسى وجود الذبابه الطايره، علشان في حاجتين في العلاج مهمين. الحاجه الاولانيه لازم المريض يتناسى تماما وجود الذبابه الطايره قدامه عشان تختفي. والحاجه الثانيه العلاج المثبت بقى للشبكيه والفيتامينات الشبكيه اللي بيديها له الطبيب. يبقى لازم الاثنين، ما ينفعش ان انا اديله علاج بس وهو برضه لسه عمال يركز في الحاجه اللي بتطير قدامه. برضه العلاج لوحده مش هيعمل حاجه، لازم الاثنين، ان هو المريض يتناسى وجود الذبابه الطايره وفي نفس الوقت ان هو ياخد العلاج اللي كتبه له الطبيب. وفي نهايه الفيديو اشكركم على استماعكم ليا لغايه نهايه الفيديو. ويا ريت ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه وتفعلوا الجرس علشان توصل لكم كل اشعارات جديده، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو علشان يوصل لاكبر عدد من الناس ويستفيدوا من الشرح الموجود بداخل الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ونلتقي في فيديوهات اخرى ان شاء الله.